السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي وأهلا بكم مع فيديو جديد ومع وصفة جديدة كالعادة. إبا حبيباتي، هنايا اليوم الفيديو تاع اليوم حيكون فيديو شوية مختلف، فيه روتين عيد الأضحى المبارك. وبمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك أتقدم لكم مشتركاتي الغاليات بأحر التهاني وأطيب الأماني، راجيا من الله عز وجل أن يعيده علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. إذا صحة عيدكم، عيدكم مبارك. دونك كيما راكم تشوفوا هنا ميراتي، كنت درت لكم شوية مقتطفات هنا من هادو الجويجات تاع المنزل تاعي ومن حديقة المنزل تاعي. كانت واحد المشتركة سمعت السردوك يعش، إبا قالت لي صورينا. جات الفرصة هذه المرة صورت لكم، على هلاله كما نقولوا أنا ما عليا غير نلبي طلباتكم. كما راكم تلاحظوا ما كاش أجمل من الطبيعة وما كاش أجمل من هذا المظهر، خاصة مع الصباح كي نسمعوا يعوعش يعطيني واحد، خاصة مع الفجر. أنا pour moi هذا هو ال réveil تاعي، هذاك السردوك الكحل هذاك هو ال réveil تاعي على الفجر يعوعش بالسيف عليك تنوضي. إبا هنا شوفوا من هنا لهنا حياتي سيري. الروتين تاع اليوم كان روتين من لهنا يجوز. متنوع، وريت لكم واش درت، حلوة. هادو هما أجواء عيد الأضحى المبارك. عيد الأضحى مناسبة عزيزة على كل مسلم في جميع الدول العربية والدول المسلمة بصفة عامة. على هذا نسميوه عيد الأضحى، ولا عندنا هنا في الجزائر نقولوا له عيد الكبير. بصح في هذا العام vraiment كما شفنا غلاء الأضاحي، كاين ناس لربما ما قدروش يوفروا الأضحية، بدل ما يكون عيد فرحة قادر يكون عيد إقصاء وقهر. صافي من الأحسن أن دايما هكا في هادو الأعياد الدينية وخاصة كما عيد الأضحى نقولوا دائما الأقربون أولى بالمعروف. الأقربون الأولى بالمعروف شكون هما؟ كأول درجة هم الجيران. الجيران parce que هما اللي قراب ليك وهما اللي كي طيبي يكونوا قدامك، واللي كي تشقلي يكونوا قدامك، وكي تفرحي يكونوا قدامك، هما الجيران. من بعد يجوا الأقارب. أنا بالنسبة ليا هذه دايما دايرتها، الجيران هما أولى. من بعد باه نروح لخالتي ولا لأي واحد، عمتي ولا، دائما الجار هو أولى. وبلا ما نهضروا، بلا ما ننساو اليتامى والمساكين الفقراء، هادو ما ننساوهمش. والصدقة عمرها ما تنقص من مال، au contraire طيح البركة سواء على مالك ولا كيما في العيد على الأضحية تاعك. احنا أصلا الأضحية كي نذبحوها على نذبحوها باه نتصدقوا ونضحوا بها لربي سبحانه، وإن شاء الله ربي يتقبل منا. الإنسان مش حيضحي باه ياكل ولا باه مانيش عارفة، باه يفرح الوليدات وباه يفرح الناس اللي معاه، يفرح جيرانه، يفرح أحبابه، يفرح كما قلت لكم دوكا الناس اللي ما عيدتش نفرحوها، باه نتقربوا بها لربي سبحانه، نتقربوا لربي بهذيك الأضحية. إن شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، إن شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. دونك هنا خياتي نروحوا هنا واش درت حلوة. شوفوا ما فيلميت لكمش كلش، سمحوا لي parce que كان الوقت vraiment ضيق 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 بزاف. ما كنتش ناوية ندير حلوة بزاف، كيما شفتوني كنت درت بقلاوة وكنت درت واسمو تشارك العريان، راني شاركته معاكم. من بعد الميسيو قال لي واه قعدت لك la pâte زيدي لي شوية صمصه. ايبان قلت له نشوف الا كفاني الوقت. من بعد شوفوا درتها مع الصبيحه، غير نط la pâte تاعي كانت في الفريجيدير اللي كانت شاطت من البقلاوه، صافي جاتني سهلة وبديت نحل فيها. انا هذه الوصفة راني حطيتها لكم في القناة، كنت شاركتكم غير مقتطفات، نخلي لكم الرابط تاع الصامصه نخليه لكم في صندوق الوصف، اللي تحب تشوف الوصفة من الاول للاخير تتفضل مرحبا بها. وصفه جد سهلة، وصفه تاع العجينة راهي كاينه في البقلاوه اللي كنت حطيتها لكم في يامات العيد قبل العيد. كيما راكم تشوفوا دوك انا هنا نوجدهم قاعدين هكذا، ندورهم هكذا صامصات، نشكلهم ماشي ندورهم. من بعد نحطهم في بلاطو ونغطي عليهم، ضروري انكم تغطوا عليهم بكيس بلاستيكي باه العجينة ما تنشفش معاكم، باه كي نقليوها تعطينا هذوك النبابل وتجي منبله وتجي شابه. كيما راكم تشوفون هنا كنت درتها بالكاوكاو، للامانة درتها غير بالكاوكاو، و même كان قال لي حبيتها كيما تاع بكري بالكاوكاو والقرفه، eh ben كنت درتها بالكاوكاو والقرفه. والعجينه اللي كانت شاطت لي تاع les chutes تاع البقلاوه كملتها كاع بالصامصه، و vraiment كانت جات هايلة. شوفوا هنا كتدبيره تقدروا تلصقوها، انا كنت درت مغرفه فرينه وضفت لها 3 مغارف ماء، وكيما راكم تشوفوا خلطتها ونلصقها، نستعملها كغراء كيما راكم تشوفوا. هذه اختياري، انا وريت لكم غير حبيبات هذا ما كان، mais الباقي كنت ما لصقتهمش، كنت طيبتهم normal هكذا كيما راكم تلاحظوا. كنت خليت الزين تاع الزيت، قلت لك الزين انتوما الزين. شوفوا des fois عبالكم نبدا نخرط وخلاص ما نفيقش كاع روحي واش راني نهضر، من بعد كي نبدا نعاود نقلب الفيديو يطيحوا فيه واحد les fautes حتى نعشي نحي في الصوت ونعاود نواسي. شوفوا انا خياتي بعد ما كنت قليت هذيك الصامصه وقطرتها خليتها هكذاك بردت، من بعد درتها في boîte، وكي نجي حنسربيها نعسلها ونقدمها. نخلي لكم الرابط تاع الوصفة في صندوق الوصف. من بعد هنا ثالث يوم تاع العيد رحنا لميمتي العزيزة، قالت لنا انا عيطت بصح ما عنديش ليا كل الكبش، يلا ارواحوا لعندي. eh ben كنا درناها العام اللي فات، العيد الاول بعد وفاة الوالد تاعي ربي يرحمه، ترحموا عليه خياتي العزاز، ربي يرحمه ربي يجمعنا به ولا يجمعني به ويجمعني به وبجميع اي واحد فقدتوه عزيز عليكم، ان شاء الله ربي يجمعكم به في الجنة ان شاء الله. eh ben كنا رحنا تلايمنا لمة الخيات ولمة الأحباب ولمة الناس العزيزة اللي عزيزة vraiment على قلبنا، واللي هما الوالدين والخاوة. ربي يخلي لمتنا ان شاء الله ولمتكم ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. eh ben كنا تلايمنا ودرنا les brochettes ودرنا شوا كاع ensemble، كانت واحد l'ambiance. وهنا كيما راكم تشوفوا هما راهم يديروا لنا، شوفوا هنا شاركتكم الشحم ميمتي كيفاه ديروا، مازالت ديروا بالطريقة التقليدية. انا ما نديروش هكذا، انا شخصيا نديرو في une boîte، نغسلو نحكو بالقارص نشلو مليح ونديرو في une boîte، نقطرو ونديرو في باطا ونخبيه في ال congélateur ونحطو في الفريغو، كي نحتاج نجبد الشحم تاعي جديد. mais الوالدة تاعي كيف ديرلو تملحو وتنشرو وتخليه يبس للشمس مليح مليح، تعطيله وقته حتى يبس مليح مليح، طريقه تقليدية. وهنا كيما راكم تشوفوا اختيتو ربي يحفظها راهي هنا بدات دير في les sandwichs، بدات دير هريسه وتقطع فيهم، وحنا كنا c'est bon وجدنا كاع les brochettes، تحامينا كاع كيما رانا، eh ben عمرنا هذوك les brochettes. وهنا c'est bon راهم وجدوا لنا الفحم، وجدوه c'est bon، راهم يدهنوا هنايا، هنا راهم يدهنوا في هذيك الشوايه. شوفوا واحد l'astuce هايلة، شوفوا كيف راهم يدهنوا في الشوايه بالشحم، نحاو من الشحم اللي كانت نشرته يما ودهنوا به باه هذاك اللحم ما يلصقش. وبداو c'est bon بداو هنايا يشوفوا في les brochettes. جا واحد الشوا في لمة العائلة، الشوا من أروع ما يكون. même الوالدة تاعي ميمتي العزيزة فرحت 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 بينا ما تيماجينيوش كيفاه، parce que هي كانت حابة deuxième jour نجو، شتو العيد هو متعوب، كانت عيطت لنا deuxième jour ارواحوا ديروا الشوا عندي، ارواحوا تلايموا عندي. ومع اللي كانت مريضة انا premier jour رحت، ربي يشفيها ويعافيها ان شاء الله يا رب. كانت مريضة رحت premier jour، deuxième jour رحنا mais تلايمنا عائلة كبيرة بخالاتي ومع الناس اللي جات تطلع عليها، كتن كانت مريضة صافي ما قعدناش باه نديرو، كانت قالت قعدوا تباتوا، وراكم تعرفوا العيد الكبير ما تقدريش تباتي، surtout كي تخلي الدنيا، تخلي اللحم في فريجيدير، تخلي راكم تعرفوا تحرحيرة العيد. eh ben تفاهمنا تما، درنا programme وقلنا غدوه نولو، قلنا لها وجدي كبشك وغدوه جايين، خلاص كي راكي تهضري وتعاودي غدوه نتلايمو. وكل وحده واش دارت، وكل وحده واش دارت، طياب طيبو هما. هما طيبوا، حنا وجدنا لهم غير les brochettes وهما طيبوا لنا. ومن بعد حنا nettoyينا باه ما نخلولهاش الدنيا مسخه ولا. صافي، شوفوا مع ولادنا وكلش. قبل ما نروحو سيقنا لها وفحفحنا لها الدنيا، الله الله، كيما راكم تشوفوا. شوفوا هنايا ما شاء الله، خاصة كي تكون الشوايه كبيرة ترفد ترفد، ما تعيناش في الشوا. شوفوا، صدقوني الصح كاع في هذه اللمة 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 اللمه. شوفوا الماكلة كاع رانا ناكلو في ديارنا وكاع كل واحد ياكل، ما راهيش واحد ما يخرجش على كرشو، mais حنا هذه اللمة اللي لمتنا الوالدة تاعنا، هذه تسوى الدنيا وما فيها، خاصة كي تلايمو حنا الخيات و même الدراري يشفاو عليها. دراري ولادنا كي يكونوا صغار هكذايا ويشوفونا نروحو حيرفدوا نفس طبيعتنا. على دايما نقول لكم نتوما دايما تكونوا قدوة لولادكم. الطفل كي يكون صغير يشوف والديه ويشوف العائلة دايما متماسكة، كي يكبر يكمل هكا مع خياته، مع العائلة، يكمل هكذايا parce que هو تربى هكذا. بصح كي يكون طفل مربي في entourage تاع مشاكل وعنف وتشقلاله، علاه يكون كي يكبر ما يطلع معوج، مش حيطلع كيما لازم. حنا نتحكموا في تربيه اولادنا ونخلوهم يثبتوا غير على الحاجة المليحه، ان شاء الله يشوفوها فينا حنايا، باه الا غابت عنا يقولوا ايه كان واحد النهار كنا نروحوا عند جداتنا وكنا نتلايموا مع خالاتنا وعمومنا. يشفاو على الحاجة المليحه، ان شاء الله ربي يثبتهم ويشفاو غير على الحاجة المليحه فينا. وهنا عميراتي، هنا وصلنا لنهاية الفيديو. كنت درت لكم غير مقتطفات، كنت نحيت لكم الصوت، خليت لكم غير صوتي يهدر parce que vraiment قلت لكم في بداية الفيديو تقلاله تقلاله، بالكم خليت لكم عباكم تشبعوا ضحك. وهنا واش نقول لكم؟ نقول لكم عيد مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة والهنا، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. نقول لكم ان شاء الله انا صح راني ثقيلة في الفيديوهات، انتم ما عليكم غير تدعموني. الا كان عجبكم الفيديو تاع اليوم خلوا لي j'aime او commentaire، وإلا كاش حاجة عجبتكم كتبوا لي في commentaire، راني حابة نشوف les commentaires تاعكم. وهنا ما قعد لي غير نقول لكم احبكم في الله الذي احببتموني فيه، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.